السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات la gestion d'approvisionnement. Donc tout d'abord dans cette vidéo, on commence par un exercice pour calculer le stock de sécurité, le stock d'alerte et le stock minimum. Alors donc on commence par notre exercice. La société Fagor, spécialisée dans la fabrication et commercialisation des produits électroménagers, établit les prévisions des ventes des réfrigérateurs en quantité d'une référence, les suivants. Donc, on a un tableau fait les prévisions, on a les commandes. Donc, les modalités d'approvisionnement et de stockage pour cette référence sont les suivantes. Approvisionnement par date constante, le premier de chaque mois, délai de réapprovisionnement 3 jours, le coefficient de satisfaction du stock de sécurité est 2,6%. Le stock initial au début du mois janvier est de 150 produits. On a calculé pour chaque mois les quantités vendues par jour. يعني قال لنا شحال حسب لي شحال كيبيع لينا في كل نهار sachant que bien sûr راه كاين عندنا هنا لي زيليمون ديال شاك موا يعني هذاك في شهر واحد كيبيعوا في الشهر كامل 250 هنا في شهر جوج كيبيعوا في الشهر كامل 300 وفي مارس كيبيعوا فيه كامل 200 وهنا 250 يعني pour calculer le chiffre d'affaires journalier ou bien la quantité vendue par jour اشنو كنديروا كنشدوا la quantité vendue par chaque mois وكنقسموها على 30 علاش لان عندنا في كل شهر 30 يوم بالنسبه حسب يعني السنه الماليه alors donc pour calculer هاد le chiffre d'affaires donc كنقولوا le chiffre d'affaires par jour يعني ديال جانفي نشوفوا ديال جانفي اشنو كنديروا كناخذوا لي بريفيزيون donc prévision ديال جانفي ديفيزي بار 30 جور ديما كنديرو مقسومه على 30 يوم يعني شحال عندنا 250 نقسموها على 30 سي بون دونك غناخدو 250 نقسموها على 30 سي بون دونك 250 مقسومه على 30 غتعطينا 8 دونك كتساوي 8.33 دونك هنا بالنسبه لا كونتيتي فوندي باغ جور هي 8.33 هنا غناخدو بنسبة يعني فيفري غناخدو يعني 300 نقسموها على 30 دونك غتعطينا 10 ديال لي كونتيتي دونك هنا 10 بالنسبة اللي كنبيعو في كل نهار فيفري هنا بالنسبة لمارس دونك مارس كناخدو 200 نقسموها على 30 دونك كتساوي دونك غناخدو 200 نقسموها على 30 دونك غتعطينا 6.67 دونك 6.67 بالنسبة يعني افريل غناخدو 250 مقسومة على 30 دونك 250 مقسومة على 30 دونك غتعطينا 8.33 دونك 8.33 سي بون دونك هذا بالنسبة يعني ليكزارسيس ديالنا يعني pour calculer le chiffre d'affaires par jour. On passe à la deuxième question. قال لنا calculer le stock final de chaque mois يعني شحال بقى عندنا في الستوك فينال الوغ بالنسبه للستوك فينال اش كيساوي لينا دونك كنديروا ستوك فينال ايغال اول حاجه كنديروا الستوك هو الستوك انيسيال بلس لي زونطري موان لي سورتي دونك الستوك انيسيال بلس لي زونطري موان لي سورتي دونك الستوك انيسيال هنا كنشوفوا الستوك انيسيال شحال كاين عندنا في لو ديبي دو ليكزارسيس دونك كنمشيو هنايا بالنسبه للستوك او ديبي دو موا جانفي كاين عندنا 150 دونك كنجيو هنا في جانفي كنديرو 150 وكنشوفو لو ستوك فينال دونك لو ستوك فينال شنو قلنا هو ستوك انيسيال بلس لي زونطري موا لي سورتي اشنو هما لي زونطري سي هما لا كونتيتي كوموندي دونك هادي لا كونتيتي كوموندي و لي سورتي هما لي فونت سي بون دونك كنديرو ستوك انيسيال بلس لي كونتيتي كوموندي موا لي فونت دونك الستوك انيسيال شحال عندنا فيه 150 زائد لا كونتيتي كوموندي 230 ناقص لي فون شحال بعنا 250 وبالتالي شحال غتعطينا دونك غتعطينا 130 بالنسبه للستوك فينال دونك هي 130 ستوك فينال و نو زافون دي كو يعني ستوك انيسيال او فينال ديال لو موا جانفري هو الستوك انيسيال ديال لو موا سويفون دونك هنا هو 130 اوكي بالنسبه يعني لفيفري حتى هي كنديرو بالنسبه للستوك فينال ديال فيفري يعني كناخدو ستوك انيسيال شحال كاين عندنا فيه 130 زائد لا كونت لي زونطري فوا لا كونتيتي كوموندي هي 280 ناقص لي فونت ديال فيفري 300
يعني شحال غتعطينا 130 زائد 280 هي 410 ناقص 300 هي 110. دونك هنا كنديرو 110 وهذه هي الستوك انيسيال ديال الشهر الماجي 110. يعني بالنسبه لمارس يعني مارس اشنو غنديرو؟ دونك مارس غناخدو يعني 110 ديال ستوك انيسيال زائد لا كونتيتي كوموندي 300 ناقص 200 ديال لي فونت ايغال دونك هي 210 في ستوك فينال 210. بالنسبه للستوك انيسيال قلنا الستوك فينال هو ستوك انيسيال ديال الشهر الماجي يعني هنا 210. الوغ بالنسبه يعني افريل اش كيساوي لينا في افريل؟ يعني غناخدو 210 ديال ستوك انيسيال زائد لا كونتيتي كوموندي 200 ناقص 250 ديال لي فونت يعني شحال غتعطينا؟ يعني 410 ناقص 250 دونك غتعطينا 160 دونك هنا 160. هادو بالنسبه ليكزارسيس. دونك بالنسبه للدوزيام كيستيون. بالنسبه للتروازيام كيستيون دونك troisième question قال لنا calculer le stock de sécurité. alors بالنسبه للستوك دو سيكوريتي هو اللي فيه شويه ديال يعني الحساب. اشنو كنديرو؟ دونك الستوك دو سيكوريتي ايغال اش كيساوي لينا؟ هو الكوفيسيون دو سيكوريتي فوا دونك لو ديلي دو réapprovisionnement fois racine donc l'écart type de vente. Sachant que بالنسبة يعني لي كوفيسيون دو سيكوريتي هو الكوفيسيون دو سيكوريتي هو هذا 2.6. دونك هذا كيساوي 2.6 في لو ديلو دو ريابروفيزيونمون ها هي 3 جور ها هي فوا 3 فوا ليكار تيب. دونك ليكار تيب هو اللي كاين عندنا دو فونت. دونك ليكار تيب هو فين كاين عندنا المشكل. دونك غنشوفوا اننا كيفاش نحسبوا ليكار تيب اول حاجه. الوغ بالنسبه بور كالكولي ليكار تيب دو فونت اول حاجه شنو غنديروا؟ يعني خصنا نحسبوا يعني لي فونت مويان. دونك لي فونت مويان هو اكس بار. دونك اكس بار اش كيساوي لينا؟ اكس بار كيساوي يعني شحال المبيعات المتوسطه. كناخذوا المبيعات ديالنا هنا يعني كنديروا 250 ديال شهر واحد زائد 300 ديال شهر جوج زائد 200 ديال شهر 3 زائد 250 ديال شهر 4 وكنقسموها شحال من عندنا من شهر 4 شهور كنقسموها على 4 ونشوفوا شحال غتعطينا. دونك 250 زائد 300 زائد 200 زائد 250 يساوي مقسومه على 4 دونك غتعطينا 250 بالنسبه للستوك يعني اكس بار وبيان لي فونت مويان كتساوي لينا 250 دونك في لا كونتيتي اونيتي. الوغ هذا بالنسبه لي فونت مويان. دونك هنا بالنسبه لينا لي كارتيب دونك لي كارتيب اش كيساوي لينا؟ قلنا تو سامبلومون هي كنديروا الغاسين ديال اش 1 على 4 يعني 1 على ان لا سوم ديال. دونك اول حاجه شنو كنديروا؟ كنفتحوا هذا كنديروا اكس اي موان اكس بار او كاري اكس اي موان اكس بار او كاري. دونك ايغال بالنسبه لاكس اي هو هادو يعني 250 300 200 250 هو اكس بار هو اكس اي واكس بار هو اللي حسبنا 250. دونك يساوي لنا الغاسين 1 على 4 في اول حاجه كنديروا اكس اي هي ديال جونفي يعني 250 ناقص اكس بار هي 250 هذا هو او كاري كنديروا او كاري زائد عندنا سوماسيون يعني الجمع كناخذوا اكس 2 هي هذه 300 ناقص 250 او كاري زائد كناخذوا الدوزيام هي 200 ناقص 250 او كاري زائد 250 ناقص 250 او كاري. دونك ايغال المجهود المربع ديال 1 على 4 عامل ليه هنا صفر وهنا عندنا 50 زائد ناقص 50 أس 2 زائد وهنا ناقص 50 أس 2 هنا كاين عندنا هي 50 زائد 50 وهنا زائد صفر يعني كتساوي لينا شحال؟ دونك 1 على 4 صفر زائد 50 أس 2 زائد ناقص 50 أس 2 يعني إلا درنا 50 أس 2 شحال غتعطينا؟ هي 2500 يعني كيساوي الجذر المربع 1 على 4 ديال 2500 زائد 2500 على 4 يعني 2500 زائد 2500 مقسومة على 4 دونك غتعطينا يساوي جذر مربع ديال 1250. دونك بالنسبة لجذر مربع ديال 1250 دونك جذر مربع 1250 غيعطينا تساوي 35.35 اونيتي. الوغ بالنسبة للستوك دو سيكوريتي ايسي دونك غنساوي لينا شحال 2.6 في 3 في لي كارتيب ها هو لي كارتيب هو 35
فاصلة 35 إيكال دونك 35 في 35 فوا 3 فوا 2.6 غتعطينا 275.77. ولكن هذه بوندون 3 جور، عندنا في 3 ايام، حنا باغيين نشوفوها في نهار واحد، يعني في نهار واحد ولا في 3 ايام. حنا باغيين نشوفوها على حساب لو ديلي دو غياب بروفيزيونيلمون هي بوغ 3 جور، يعني هنا شحال عندنا 30 يوم في الشهر، ولكن حنا بغينا غير 3 ايام، يعني هذه غنقسموها على 10، يعني غتعطينا شحال هي 27.56 يونيتي. دونك هذا بالنسبه لو ستوك دو سيكوريتي هو 27.56 بالنسبه للستوك دو سيكوريتي. دونك هذا بالنسبه للستوك دو سيكوريتي بالنسبه للكالكول ديالو. الوغ اون باس يعني تروازيام ايسي قال لنا كالكولي بور شاك موا لو ستوك مينيمال. دونك اون باس بالنسبه للستوك مينيمال اشنو كنجيو كنحسبوا كنديروا الطابلو ديالنا هو هذا بور كالكولي لو ستوك مينيمال. سي بون دونك ستوك مينيمال هو هذا اللي باغي نحسبوه. شنو كيساوي لينا لو ستوك مينيمال ايكال هو لو شيفر دافير par jour fois le délai de réapprovisionnement. Le chiffre d'affaires par jour ها هو لو شيفر دافير par jour هو هذا اللي كنا حسبنا. شحال عندنا فيها هنا شيفر دافير par jour 8.33 10 دونك غناخدوها 8.33 وعندنا 10 6.67 و 8.33 بكل شهر. سي بون اوكي غنبداو لينا هنا بالنسبه يعني في جونفي شحال كاين عندنا في لو شيفر دافير، يعني شحال كنبيعوا في كل نهار كنبيعوا 8.33 ولو ديلي دو غياب بروفيزيونمون ها هو هي 3، يعني كنضربوها في 3 ايكال دونك 8.33 في 3 دونك غيعطينا 24.99. دونك هنا غنديروا 24.99. دونك هذا بالنسبه للستوك دو مينيموم الاول. بالنسبه للستوك مينيموم 2 غناخدو لو ديال داك لو شيفر دافير ديال دونك لو شيفر دافير ديال فيفري هي 10، يعني غترجعوا للطابلو اللي قبل 10 فوا 3 ديال لو ديلي دو غياب بروفيزيونمون غتعطينا 30. دونك هنا 30. بالنسبه للستوك مينيموم ديال مارس دونك غناخدو شحال عندنا في مارس هي 6.67 ونضربوها في 3 دونك 6.67 في 3 دونك غتعطينا 20.01. هنا كنديرو 20.01. بالنسبه لافريل سي لو ميم كو بالنسبه جونفي عندنا فيها 8.33 فهذه غتعطينا نيشان 24.99. بالنسبه للستوك دو سيكوريتي راه ديجا كالكولي دونك راه حسبناه شحال لقينا فيه ستوك دو سيكوريتي ها هو 27.56 دونك 27.56 في كل شهر 27.56 سي بون. دونك بالنسبه للستوك داليرت لا باغي نحسبوا الستوك داليرت قلنا هو لو ستوك دو سيكوريتي بلس لو ستوك مينيموم، يعني هذا زائد هذا هذا زائد هذا هذا زائد هذا اكسيتيرا. دونك غناخدو بالنسبه للستوك دو سيكوريتي عندنا 24.99 زائد 27.56 دونك يعطينا 56.55. هنا 30 زائد 27 هي 57.56 وهنا 20 غنديروها هي 57.47 وهنا غادي نجمعوها عاوتاني غتعطينا 56.55. دونك هذا بالنسبه للستوك دو سيكوريتي ستوك داليرت و ستوك مينيموم. دونك بالنسبه للكيستيون نيميرو 4 و نيميرو 5 سي بون. دونك اون باس للستوك يعني بالنسبه للكيستيون نيميرو 7 شوفوا الستوك دو كوفرتور هو الستوك داليرت بحال ستوك دو كوفرتور هو الستوك داليرت. دونك بالنسبه نباس للكيستيون نيميرو 7 يعني تراسي لو كالوندري دابروفيزيونمون. دونك باغي نديرو التراساج ديال الكالوندري هو هذا الكالوندري. يعني شنو كنديرو كنمشيو ناخدو اول حاجه كناخدو هاد لي زيليمون اللي عندنا هنا دونك كناخدو لي موا و لي بريفيزيون اكسيتيرا. دونك عندنا في لي بريفيزيون 250 وعندنا 300 هنا عندنا 200 وهنا عندنا 250 هنا 230 280 عندنا 300 وهنا 200. بالنسبه للستوك دو سيكوريتي ها هو عندنا هنا ها هو 27.56 ستوك داليرت ها هو عندنا هنا 56.55 دونك 57.56 47.57 و 56.55. ستوك مينيموم ديجا كاين عندنا هو 24.99 30 20.01
و24.99. بالنسبة لي بوزوان، اشنو قلنا البوزوان؟ هو ستوك دو سيكوريتي بلوس لي بريفيزيون. دونك البوزوان ايكال ستوك يا لي بريفيزيون بلوس لو ستوك دو سيكوريتي. شحال كاين عندنا هنا؟ 250 زائد، دونك 250 زائد 27.56، دونك غتعطينا 277.56. وهنا 300 زائد، دونك غناخدو 300 زائد 27 هي 327.56. وهنا 200 زائد 27 دونك 227.56. وهنا 250 زائد 27 هي 227.56. بالنسبة للستوك انيسيال، دونك الستوك انيسيال ها هو راه ديجا كالكولي. اول ستوك انيسيال 150 130، دونك 150 130 110 210. دونك كنجيو هنايا كنكتبوهم. دونك ها هو ستوك انيسيال، دونك الستوك انيسيال ايسي 150 130 110 و 210. الستوك ابخي لا ليفريزون، اشنو قلنا؟ ستوك ابخي لا ليفريزون هو لا كونتيتي كوموندي بلوس الستوك انيسيال. هي 230 زائد 150 هي 380. وهنا 280 زائد 130 هي 410. وهنا 300 زائد 110 هي 410. وهنا 200 زائد 210 هي 410. هذا هو ستوك ابخي لا ليفريزون. بالنسبه للستوك فينال، دونك ستوك فينال ها هو ديجا كالكولي. دونك ها هو ستوك فينال، عندنا 130 110 210 و 160. دونك هو هذا اللي عندنا، غادي نحاولوا ننقلوه هنايا. دونك ها هو بالنسبه للستوك فينال هو هذا. دونك غناخدو هنا 130 110 210 و 160. بالنسبه لا دات دو لا ليفريزون، ها هما لا دات دو لا ليفريزون شنو قال لنا؟ دونك هنا قال لنا لابروفيزيونمون دو دات بار دات كونستانت في لو بروميي دو شاك موا. يعني لا دات ديال، يعني لابروفيزيونمون هي في لو بروميي دو شاك موا. وبالنسبه لو ديلي دو ريابروفيزيونمون 3 جور. يعني هنا بالنسبه لو ديلي دو لا كوموند، هنا الاول ديال كل شهر، 1 جونفي 1 فيفري 1 مارس 1 افريل. وقال لك من بعد منه 3 ايام عاد تجينا، يعني انت غتجينا نهار 4 في شهر 1، هنا 4 في شهر فيفري، و4 في شهر مارس، وهنا 4 في شهر افريل. سي بون. دونك هذا هو بالنسبه ليكزارسيس ديالنا كامل كومبليت. دونك هنا شنو قالوا لنا؟ قال لك انتربريتي لي ريزولتا. دونك بالنسبه للريزولتا كي دايره عندنا هنا، واش كاين عندنا دي زيرو هذاك دي مونك دو ستوك؟ نو. دونك هنا سي اون بون انتربريتاسيون اي بون جيستيون دو ستوك. يعني هنا كاين عندنا ستوك مقاد مزيان، داك السيد اللي خدام في ستوك راه بيان يعني جيري لو ستوك. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا ليكزارسيس ديالنا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.